السلام عليكم الاخوات والاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وتكونوا ان شاء الله في صحه جيده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم الاخوات والاخوان جبت لكم واحد الخلطه. صراحه انا كنسميها الخلطه السحريه. بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم الزكام او الكحه. حنا كنعرفوا دابا اننا في فصل الشتاء، في فصل البرد. الكثير من الناس كتعاني من هذا الزكام، وصراحة بعض الناس كيعانوا منه لعدة أسابيع أو عدة شهور. اليوم جبت لكم واحد الوصفة غادي تهنيكم من هذاك السعال أو من هذيك الكحة. بمجرد أنكم تداوموا عليها يومين أو 3 أيام، كيمشي الزكام نهائيا، بدون الحاجة أننا نستعملوا السيرو اللي كيتباع في الصيدلية. لأن صراحة بعض المرات كنشرو شي سيروات، ولكن ما كتجيبش لينا أي مفعول. ولكن هاد الوصفة هذه صراحة غادي دير لكم المفعول اللي صراحة غادي تحمدوا عليه الله سبحانه وتعالى. لأن هذاك المشكل ديال السعال صراحة راه كيتعب بزاف ديال الأشخاص، كيتعبنا حتى أنا. يعني المرة الأخيرة اللي كان عندي هذاك المشكل ديال السعال استعملت فيه هاد الوصفة هذه، صراحة تخلصت منه في تقريبا في 3 أيام. اذا بلا ما نطول عليكم في هاد يعني في هاد المعلومات. المكون الاول اللي عندنا هو اللفته. اللفت عندي هنا لفته نقيتها، حيت ليها القشور ديالها. وعندي هنا المكون الثاني وهو السكر. عندي هنا السكر البني، يمكن لكم تستعملوا اي سكر عندكم، السكر الابيض او البني. اذا كيفاش غادي نحضروا هاد الطريقه، هاد الوصفه هذه عفوا. كيفاش غادي نحضروها؟ غادي نحكوا هاد اللفته هذه في الحكاكه. غادي نحكها في هاد الحكاكه، غادي نحكوها مزيان، وغادي نضيفوا عليها هاد السكر. غادي نحك هاد اللفته هذه باش نوريكم طريقه الاستعمال. هذا هو اللفت. بعد ما حكيته كيكون على هذا الشكل. شفتوا راه كيطلق الماء، كيكون على هذا الشكل اللفت المحكوك. المهم كتحكوا نتوما بالطريقه اللي بغيتو، بالحكاكه، باي جهه ديال الحكاكه. المهم هو انه يكون محكوك مزيان. صافي. هنا غادي نبدا نضيف عليه السكر. غادي نضيف عليه تقريبا 2 الملاعق كبار ديال السكر بهذه الطريقه هذه. هذه عندي ملعقه صغيره، يعني غادي ندير تقريبا 2 معالق غير مملوءه من السكر. صافي. غادي نخلط هذا الخليط. غتخلطوا هذا الخليط وغادي تخلوه في الثلاجه حتى يطلق الماء ديالو مزيان. غتخلوه تقريبا 4 ساعات حتى يطلق الماء مزيان. عاد غادي تبداو اذا كما قلت لكم هذا الخليط هذا غنخلوه تقريبا واحد 3 ساعات الى 4 ساعات حتى يطلق مزيان. كتشوفوا بدا كيطلق. ها هو شفتوا راه من دابا بدا كيطلق. يعني كاين فيه الماء ملي حكينا راه غادي يبدا غيطلق الماء. وملي غادي تشوفوه طلق هذاك الماء مزيان غتخلوه حتى يطلق مزيان. غادي تصفوه. غتصفوا هذا الخليط هذا غتصفوه. غتحيدوا هذا اللفت، غتحيدوه وغتخلوا غير داك الماء. يعني غادي نصفوا اللفت ديالنا من هذاك الماء ديالو، وغادي نحتفظوا غير بالماء اللي غادي نخلوه في الثلاجه. المهم نتوما غادي ديروا الكميه اللي نتوما بغيتوا. انا هنا كندير يعني الكميه اللي غتكفي تقريبا اليومين. كديروا كل يومين كديروا يعني تقريبا واحد يومين غتكفيكم. ديروا نتوما الكميه اللي غتكفيكم 3 ايام. هنا عندي يومين 3 ايام. حاولوا انكم ديروا 2 ديال اللفتات كبار هكا باش يكفيكم المده ديال 3 ايام. انا هنا غادي نستعمل هاد الوصفه هذه مثلا اليوم الاول اللي غنستعملوها ديال 2 الاشخاص، واليوم الثاني غادي ندير عاوتاني نحك واحد اللفته ونزيد عليها السكر ونخليها باش نتناولوها اليوم الثاني. لان صراحه رانا في هذا الجو ديال هذا البرد والشتاء محتاجين لهاد الوصفات على حساب السعال والكحه. المهم هذه هي الطريقه اللي قلت لكم على حساب الكحه.
الطريقة كيفاش غادي نستعملوا هذا الخليط هي سهلة جدا. ملي كنتحصلوا على هذاك الماء ديال هذا اللبس هذا، كنشدوا ملعقة كبيرة في الصباح، ملعقة كبيرة في الصباح، وملعقة يعني في الغداء، وملعقة في العشاء. يعني عندنا كنشربوه 3 ملاعق في اليوم، ملعقة في الصباح، ملعقة في يعني قبل الغداء ولا وراء الغداء، نتوما تختاروا الوقت اللي بغيتو، وملعقة قبل النوم، ملعقة تشربوها كبيرة قبل النوم. صراحة راه هاد الوصفة هادي غتفيدكم بزاف بزاف، غتهناو من المشكل ديال السعال، المشكل ديال الكحة اللي كيؤرق الجميع من الناس. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، بارطاجوا هذه الوصفة هذه السهلة والمفيدة جدا جدا مع جميع الأصدقاء والأهل والأحباب، باش حتى هما يستافدوا من هذه الوصفة هذه، يعرفوها، لأنها صراحة وصفة سهلة ومجربة. الناس اللي مجربين هذه الوصفة هذه راه عارفينها، ولكن كاين الكثير من الناس ما عارفينش هذه الوصفة هذه. نتمنى ان شاء الله تجربوها لانها غادي تعجبكم. الناس اللي مازال ما اشتركوش يشتركوا معايا فضلا وليس امرا، باش ان شاء الله يوصلهم كل جديد. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.